شوف، لو كنت فاجر لا تترك الصلاة، لو كنت فاسق لا تترك الصلاة، لو كنت ظالم لا تترك الصلاة، لو كان عندك كبائر وذنوب وفجور وخمور لا تترك الصلاة. لأنه لو أنت كنت ظالم وتصلي أنت باقي في دائرة الإسلام، فاسق وتصلي أنت باقي في دائرة الإسلام، أي ذنب لكن أنت جالس تصلي أنت في دائرة الإسلام. أما إنك ما تصلي خرجت من دائرة الإسلام. خلي عندك قاعدة في حياتك: إلا الصلاة. كذا حط زي الهاشتاج كذا في حياتك: إلا الصلاة. لو إيش كان عندك من الذنوب إلا الصلاة لا تتركها، لأنه في يوم من الأيام والله صلاتك هذه ستنهاك عن الفحشاء والمنكر إذا استمريت عليها وواظبت عليها. وتتذكر كلام